تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. إن الحمد والنعم لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك إن الحمد والنعم إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك إن الحمد والنعمة لك الملك إن الحمد والنعمة يشعرك بأن لك في التقوى. ومن أجل هذا الموقف العظيم من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا رددها بطاح عرفات: لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد لله.